طبعا السوشيال ميديا من الصبح وهي مقلوبة على الاعتداء على كنيسة 15 مايو بحي الزهور. الحقيقة هو مشهد ما مش مفهوم. يعني ريهام عبد الحكيم في أغنية بالورقة والقلم قالت: يا كل حاجة وعكسها، هي كل حاجة وعكسها. يطلع الرئيس عبد الفتاح السيسي يؤمر ببناء كنائس في المدن الجديدة، وتيجي الجهات التنفيذية في مدينة جديدة في 15 مايو ترفض بناء الكنيسة. يجي طب ما هو انت لما بتيجي تبني كنيسة معروف انك بتبني سور للكنيسة وكله ماشي قانوني، تيجي انت بأجهزة تنفيذية تهدم ده وبشكل وحشي. هتقولي القانون بياخد مجراه، القانون ياخد مجراه حتى لو المبنى او السور بمعنى اصح مش واخد ترخيص، يبقى في اجراءات تقنين وكده كده هيتعمل السور، واي سور اي كنيسه يتعمل لها سور، بس يبقى مش بالفيديوهات اللي احنا شفناها بكم الشراسه وكم العنف وكم الاعتداءات اللي حصلت حتى على النساء. فيديو مدته 3 دقايق ونص في اصوات صريخ لستات عمري ما سمعتها. طيب نرجع بقى للوضع اللي احنا يعني كنا بنشوفه ايام مبارك. فاكرين كنيسه العمرانيه 2010 قبل اسقاط حكم مبارك بشهرين 3؟ كان برضو ازمه سلم مدخل كنيسه في العمرانيه، والامن كان امن مركزي كان ليه فيديوهات ماسك طوب وبيحدف بيه على الاباط من فوق كوبري. النهارده عناصر امنيه سواء لابسه ميري او زي مدني وداخله على الناس اعتداءات وضرب وسحل، وناس تحولوا للاسم، وابونا اثناسيوس راح لهم الاسم. ابونا اثناسيوس لم يتم القبض عليه، عشان بس برضه في ناس بتهيج وبتفتن وبتكذب. لا، هو راح علشان يخرج الناس او يحاول يخرج الناس اللي اتقبض عليها. لحد امتى المشهد ده هيفضل موجود في مصر؟ احنا بنطلع قدام ولا بنرجع لورا؟ مشهد رجعنا 16 سنة لورا. ليه؟ الرئيس بقى فين من ده كله؟ يعني الرئيس نفسه في توجيهاته نحو دولة علمانية بيواجه ان يكون الوطن للجميع. ايه اللي يأذيكوا علشان الاباط بيصلوا في كنايس؟ امال يصلوا فين؟ واحنا هنا مش بنتكلم على قرية في المنيا ولا نجع في سوهاج ولا حتة نائية. بيحصل ده كتير. احنا بنتكلم على مدن جديدة في 15 مايو في حلوان. لما بيحصل الاعتداءات ديت ومن جهات امنيه تنفيذيه يبقى احنا في كارثه. يعني احنا نبقى في كارثه لما توصلي من بعض المقيمين في المنطقه ديت استغاثات وحاولوا يوصلوا صوتنا. احنا مش عايزين اكتر من كنيستنا وبصورها. إيه اللي يمنع؟ لو فرضا عندك مخالفه لسور الكنيسه اطلب تقنين وضع. دي حته في صحراء، مدن جديده صحراء. يبقى مشكلتك لا في بنى سور ولا في بنى كنيسه، انت مشكلتك في العقليه، في العقيده اللي بتهيأ لك ان حرام غير المسلم يصلي. ده عقليه المتطرفين. اما اخواتنا المسلمين المعتدلين لا، ما بيفكروش كده. لكم دينكم ولي دين، يصلوا زي ما انتوا عايزين واعبدوا زي ما انتوا عايزين واحكموا لشرائعكم زي ما انتوا عايزين، ده الصح. لكن تعتدي عليا في محل عبادتي او دور عبادتي، ده احنا وصلنا لأنهي مستوى في 2026؟ وخدوا بالكم العالم كله اصبح قريه صغيره. يعني ما تجيش بكره تقول لي الاباط صدروا ولا الابره اللي بتنزل بترن في العالم كله، بتسمع في العالم كله. فانت بتصدر صوره وحده وطنيه ومحبه وتكاتف شعبي، وفي الداخل لا، تفرقه وتمييز واعتداء على دور عباده. ايه ده؟ ايه ده؟ وبعدين خدوا بالكم، الناس اللي كانوا بتصور فيديو كان بيقولوا الهلال والصليب ايد واحده. يعني حتى انت ما انت لازم بقى تحاول توازن، تقول لك لا دول شويه بلطجيه وكانوا ماسكين اسلحه ورايحين يعتدوا على الفيديوهات كانت واضحه.
ناس واقفة على سور الكنيسة وبتقول الهلال والصليب ايد واحدة، وانتوا داخلين عليهم ومرة واحدة نزلتوا فيهم ضرب وسحل وبالستات. حتى واحد بيقول لك ده حريم. حريم حريم يا اخي. الرجولة ولا الانسانية ولا الشهامة ولا العرق المصري ما بينطحش، ما بيطلعش علشان تعتدي على حرمة. المشهد ده لازم يوصل لرئيس الجمهورية، ولازم يوصل لوزير الداخلية إذا كان هو موافق على الكلام ده يحاسب، ولازم يوصل لمدير أمن القاهرة أو مدير أمن حلوان. الوضع ده مش مقبول، مش مقبول. واتمنى يتم التحقيق في الاعتداء دوت، واستمرار بناء الكنيسة وسورها. وإذا كان المعلومة دي مش متأكد منها دلوقتي، إذا كان ترخيص بناء السور لم يكتمل، انتظروا حتى يكتمل، مش تعتدوا وتكسروا وتضربوا. احنا في وقت وفي في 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 زمن محتاجين الاتحاد الشعبي والتكاتف الشعبي، لان في دول بتهدم بسبب الطائفية حوالينا. فارحمونا ويعني ارحموا انفسكم واستقيموا الى الله.